الشيخ محمد عبد الله سيشرح لنا طريقة حفظ القرآن الكريم أو تعلمه في تركيا. تفضل يا شيخ محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الطالب إذا عندما يبدأ بحفظ القرآن الكريم أولا يحفظ المفردات، وهي سورة ياسين، ثم سورة الملك، والجزء 30 كله. بعدما يحفظ هذه السور ثم يبدأ من جزء الأول من القرآن الكريم آخر صحيفة وقالوا كونوا هودا. الطالب عندما يحفظ هذا مباشرة الجزء الثاني صحيفة آخرة أيضا، هذا فلما فصل. ثم بعدما حفظ هذه الصحيفة يتجاوز إلى الجزء الثالث والصحيفة الأخيرة أيضا، قل آمنا بالله، وهكذا كل الأجزاء إلى الجزء 29 هكذا. بعدما يحفظ يعني سورة المرسلات أو سورة النمل. نعم، بعدما يحفظ هذا ألم نخلقكم من ماء مهين. الطالب طبعا عندما يصل إلى هذه الصحيفة الجزء 30 كله يقرأه لأستاذه أيضا. بعدما ينتهي من حفظ هذه الصحيفة الطالب يرجع إلى الجزء الأول طبعا، وبهذا يتم الدور الأول، هكذا نعتبر. ثم يبدأ بالدور الثاني الجزء الأول الصحيفة التي قبل الأخيرة وإذ يرفع. عندما يبدأ بحفظ هذه الصحيفة ويتم حفظها الطالب، بينما يقرأ هذه الصحيفة لأستاذه يقرأ هذا أيضا حتى يكون تكرارا ولا ينسى. ثم بعدما يحفظ هذه الصحيفة يتجاوز إلى الجزء الثاني الصحيفة التي قبل الأخيرة، وهي ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل، وهكذا كل الأجزاء الصحيفة التي قبل الأخيرة، وهكذا يتم الدور الثاني. ثم يبدأ من دوره الثالث الصحيفة التي الثالثة من الأخيرة من الجزء الأول، ولن ترضى عنك اليهود. طبعا عندما يحفظ هذا أيضا يقرأ هاتين الصحيفتين في هذا الجزء. عندما كان درسه حفظ هذه الصحيفة مع هذه الصحيفة يقرأ هاتين أيضا. ثم بعد أن ينجح من حفظه بقراءة جيدة ثم يبدأ من حفظه الجزء الثاني الصحيفة الثالثة من الأخيرة، وهكذا في بقية الأجزاء يا شيخ. نعم. محمد. نعم. الآن لأن القرآن 30 جزءا. نعم. وسيعود في كل جزء 20 مرة، لأن نعم. في كل جزء يوجد 20 صحيفة في كل. إذن هو سيقرأ القرآن 20 مرة. نعم. حتى يمر على كل جزء 20 صحيفة، ولأن القرآن 30 جزءا تمام، فسيحفظ في كل دفعة 30 صحيفة هكذا. صحيح. نعم، هي طريقة وإن كان فيها صعوبة لكنها تكون قوية في حفظ وإتقان كتاب الله، وهي متبعة في كثير من مناطق إن لم تكن في مناطق تركيا، وربما حتى في بعض المناطق في خارج تركيا. نعم. بارك الله فيكم. نسأل الله عز وجل أن يحفظنا جميعا ويرزقنا التدبر. وهذا حسين هو يحفظ بهذه الطريقة.
تقبل الله.